محد غاثني بس انا مغثوث، واحس الروح تطلع والله مرات، واجي القلب واقول يجوز بي صوت ونظيف القاه مثل قلب الحمامات. جا ليش اختنق بوكات الغروب وادور حجه حتى ابكيلي دمعات؟ وليش بصدر احس صياح مخنوق، وليش الوحد ومتروس زينات؟ ايش كثر قايلها بس جيب اللي يصدقون، يا خي عون الخلص من دنيته ومات. الحمد لله اذا على العافيه بخير، بس بنفسه بات بلايا حسبات. يجي الليل بسوالف ما ادري منين، اشكال يجيب لو يترسني صفنات. ومر اضحك واقول ان فرصه وتروح، وتان الثانيه تعوض خسارات، وتان الثانيه وتمر السنين، وارد اندم واقول لا حرامات. المهم يا اهلي يعرف ايش بيه وارتاح، انا مو زين ساعه وزين ساعه.